السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد غياب طويل استمر لأكثر من شهرين بسبب غياب إيش كل عام وأنتم بخير، ونعتذر عن هذا الغياب الطويل، وذلك بسبب غياب فريق العمل وهروب الأخ أنيق الذي كان شاردا وهاربا في وديان وادي نيلم البعيدة في كشمير مستمتعا بالطبيعة الخلابة الجميلة، والإخوة كلهم يطالبون فيه، والآن قد رجع ولكن على حين غرة، فقبضنا عليه في هذه الليلة حتى نسجل لكم حلقة ولا نطيل عليكم غياب أكثر. فأهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة، الحلقة 30 من برنامج الأردو للعرب. في هذه الحلقة سنتحدث عن المبني للمجهول، فأهلا وسهلا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في الحلقة الجديدة من برنامج الأردو للعرب. موضوعنا اليوم هو الفعل المبني للمجهول. الفعل المجهول أو الفعل المبني للمجهول هو الفعل الذي لم يسمى فاعله، إما لأن فاعله غير معلوم، مثلا سرق المتاع، من سرقه؟ السارق غير معلوم، فنستخدم الفعل مبنيا للمجهول لأن فاعله غير معلوم. وأحيانا يستخدم الفعل مبنيا للمجهول للعلم بفاعله، مثلا خلقت الناس، من خلقها؟ نحن نعلم أن الخالق هو الله، فعندئذ للعلم بالفاعل لا نستخدم الفعل معلوما بل نستخدمه مبنيا للمجهول. حقيقة هذه إشارة أنيقة من الأخ أنيق، حيث أشار أن يعني الفعل المبني للمجهول أحيانا يعني غالبا ما يطلق عليه بعض العلماء هو الفعل الذي لم يسمى فاعله. لماذا لا يقولون المبني للمجهول؟ لأن الفاعل أحيانا يكون معروفا، مثلا كما في المثال الذي ضربه خلق الناس، أو مثلا خلقت السماوات والأرض. هنا كيف يعني نقول مبني للمجهول؟ نحن لا نعرف الفاعل. طبعا الفاعل هنا معروف والله سبحانه وتعالى، وهذا ليس من الأدب مع الله سبحانه وتعالى أو حتى مع الشخصيات المحترمة أو التي هي ليست مجهولة أصلا. أحيانا يعني كثيرا ما نستخدم هذا الفعل ونحن نعرف الفاعل، ولذلك لا نذكره، لأنه ربما يكون معروفا فهنا لا يكون مجهولا. فمن الأدب أن يسمي بعضهم هو الفعل الذي لم يسمى فاعله أو ما لم يسمى فاعله. فهذه الظاهرة، ظاهرة البناء للمعلوم والبناء للمجهول، موجودة كما هي باللغة الأردية كذلك. فالقاعدة الأولى لبناء الفعل للمجهول هو أن الفعل المجهول دائما يأتي من الأفعال المتعدية، ولا تكون للأفعال اللازمة بناء للمجهول. فهناك بعض الأمور التي يجب أن تراعى عند بناء الفعل للمجهول. أول هذه الأمور أن الفعل المجهول لا يأتي إلا من الأفعال المتعدية، وهذه قاعدة عمومية وأكثرية وليست دائمة ولها استثناءات التي سنذكرها فيما بعد. الأمر الثاني أن بناء الفعل للمجهول يتم عن طريقة إضافة فعل آخر. يعني إذا أردت أن تبني فعلا مجهولا تستخدم معه فعلا آخر وهو فعل جانا. يعني الفعل الأصلي الذي تريد بناءه للمجهول تستخدمه في صورته الأصلية، وتستخدم معه فعل جانا تستخدمه في إحدى تصاريفها من الماضي والمضارع والأمر، فهذا الفعل المساعد سيحكم في زمن ذلك الفعل المبني للمجهول. إذا نبني الزمن المبني للمجهول باستخدام تصريف الفعل في الزمن الماضي كما قال الأستاذ أنيق، بالإضافة إلى الفعل جانا والذي هو بمعنى ذهب، لكن هنا يأتي كفعل مساعد للدلالة على الزمن الماضي. جانا له عدة تصريفاته في الماضي. بالنسبة للمفرد المذكر جايا، وهو جايا، لركا جايا، لركي جاي، البنت ذهبت، لرقي جاي، وقولوا جاي للجماعة الغائبة جاي بالماضي. أما في المضارع أو في الحال المطلق
جاتا، جانا تصبح جاتا للمفرد المذكر، للمفرد المؤنث جاتي، وللجمع المؤنث جات، جمع المؤنث المذكر جاته. أما بالنسبة للأمر فتصبح جاية، وهناك زمن المستقبل لم نتحدث عنه بعد، سنتحدث عنه لاحقا. جاية، فإذا هذه هي التصريفات. أما في الزمن المضارع المستمر فهو جارها. اليوم سنتحدث عن الزمن الماضي المطلق والزمن المضارع المطلق وزمن الأمر المطلق. فإذا نأتي بالفعل في صيغته، في صيغة الزمن الذي نتحدث عنه. إذا كان مثلا كما قال الآن سنضرب عدة أمثلة. كان مثلا ستصبح كايا في الماضي، فنأتي بكايا، ونأتي بعدها بجانا. تصريف جانا في الماضي هو جايا، كايا جايا يصبح معنا أكلا. بيا جايا يعني شرب، مر جايا ضرب، وهكذا هلما جرا. لنعطيكم بعض الأمثلة للفعل المجهول. خالد ने सेब खाया, أكل خالد التفاحة, सेब खाया गया, أكلت التفاحة. بالنسبة لهذا المثال خالد ने सेब खाया، خالد ने सेब खाया هو مبني للمعلوم كما تفضل، خالد الفاعل، والني هو أداة المفعول، وسيب التفاح، كايا هو تصريف كان. قلبنا حذفنا النون والياء هنا للفصل بين الألفين فتصبح كايا. خالد ने सेब खाया. كيف نحوله إلى المبني للمجهول؟ نطبق قاعدة، نحذف الفاعل الذي هو خالد، ونحذف ني لأنها هي تكون لاحقة للفاعل، فنقول सेब खाया गया. सेब खाया गया. गया هو تصريف جانا في الزمن الماضي. सेब खाया गया. هكذا أصبحت عندنا جملة مبنية للمجهول في الزمن الماضي. सेब खाना गया، सेब खाया गया. أخذنا الفعل في الزمن الماضي كايا، وأخذنا جانا في الزمن الماضي गया، أصبحت खाना गया بمعنى أكل التفاح. وكيف نقول في الأمر सेब खाओ كل التفاح، सेब खाओ सेब खाया जाए ليؤكل التفاح. अब तुम सेब खाओ أنت كل التفاح، तुम सेब खाओ सेब खाया जाए، सेब खाया जाए ليؤكل التفاح. खालिद सेब खाता है, खालिद सेब खाता है, खालिदुन यअकुलु तुफ़ाहा, सेब खाया जाता है, तुअकलु तुफ़ाहतु. खालिद सेब खाता है, खालिद सेब खाता है يعني في العادة خالد يأكل التفاح، يعني هو يحب التفاح ويأكله في العادة في الزمن المطلق، فنقول خالد सेब खाता है، خالد يأكل التفاح. وإذا أردنا أن نحولها إلى الزمن المطلق مثلا باكستان में सेब खाया जाता है، يؤكل التفاح في باكستان، يؤكل التفاح في باكستان. باكستان में सेब खाया जाता है، सेब खाया जाता है. खाया هو الفعل في الزمن الماضي، وجاتا هو الزمن المطلق لجانا جاتا. सेब खाना खाया जाता है. فهكذا أصبحت عندنا جملة في الزمن المطلق. تلك كانت في الزمن الماضي وهذه في الزمن المطلق. मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, أنا أفتح الباب, दरवाज़ा खोला जाता है, الباب يفتح, दरवाज़ा खोला जाता है. मैं दरवाज़ा खुलता हूँ, मैं दरवाज़ा खुलता हूँ, أنا दरवाज़ा الباب खुलता هو الزمن المطلق من كلنا بحذف النون وإبدالها تاء، نصبح عندنا الزمن المطلق كلتا هو للمتكلم. मैं दरवाज़ा खुलता हूँ वो दरवाज़ा खुलता है، هذا في الزمن المطلق. أنا أفتح الباب، أنا أفتح الباب. فإذا أردنا أن نقول أن الباب فتح فنقول दरवाज़ा खुला जाता है, दरवाज़ा खुला जाता है, الباب فتح. كلا هو من كلنا، الماضي من كلنا، وجاتا هو الزمن المطلق لأن الجملة نريدها في الزمن المطلق. الباب يفتح، فالباب يفتح جاتا है هو الزمن المطلق من جانا جاتا. मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, أنا أفتح الباب, दरवाज़ा खोला जाता है, الباب يفتح, दरवाज़ा खोला जाता है.
الشاي بالطريقة العربية أفضل من الشاي بالطريقة الباكستانية بكثير. मैं गाड़ी चलाता हूँ, मैं गाड़ी चलाता हूँ. अना असूक़ु सय्यारा. गाड़ी चलाई जाती है. अस्सय्यारतु तुसाक़ु. गाड़ी चलाई जाती है. अस्सय्यारतु तुसाक़ु. ضرب खालिद अमरन. खालिद ने अमर को मारा. ضرب अमरुन. अमर को मारा गया. यद्रिबु खालिदुन अमरन. खालिद अमर को मारता है. युद्रबु अमरुन. अमर को मारा जाता है. इद्रिबु अमरन. अमर को मारो. लियुद्रब अमरुन. अमर को मारा जाए. ما ذنب هذا المسكين. يقال أن أصولي بدوية فأنا أحب السكر جدا كثيرا. فما نريد أن نقوله اضربوا عمرا. عمر كو مارو. عمر كو مارو. عمر هو الاسم، كو خاصيته مارو اضربوا. صحيح؟ صحيح. الجملة الثانية فلنضرب عمرا. فليضرب عمر. عمر جيب الفريم الجديد أو الكادر الجديد يكون جاهز. فليضرب عمر. عمر كو مارا جاي. عمر كو عمر هو الاسم، كو هي الأداة، مارا الفعل الماضي من مارنا، جاي هي دلالة الأمر. والأمر الثالث أن هناك بعض الأفعال في اللغة الأردية التي لا تستخدم إلا مجهولة. مثلا पिटना. वो पिटता है. हुआ युद्रबु. वो पिटा. हुआ दुरिबा. उसे पीटा जाए. लियुद्रब. هناك بعض الأفعال في اللغة الأردية التي لا تستخدم إلا مجهولة، لذا لا نستخدم معها الفعل المساعد جانا. مثلا पिटना. نقول वो पिटा. हुआ दुरिबा. वो पिटता है. हुआ युद्रबु. उसे पीटा जाए. लियुद्रब. والأمر الرابع وهو الاستثناء من القاعدة الأولى، عندما قلنا أن الفعل المجهول لا يأتي إلا من الأفعال المتعدية، فهناك بعض الأفعال اللازمة التي قد تستخدم مبنية للمجهول. مثلا عندما نقول मुझसे नहीं चला जाता. मुझसे नहीं चला जाता. ففعل चलना المشي هذا فعل لازم، لكن استخدمناه مبنيا للمجهول للدلالة على أن الفاعل يتعذر عليه القيام بذلك الفعل أي المشي. मुझसे नहीं चला जाता يعني أنا لا أقدر على المشي. مثال آخر खुर्शीद से नहीं उठा जाता. खुर्शीद से नहीं उठा जाता. खुर्शीद لا يستطيع النهوض، لا يستطيع القيام. وكما لاحظتم أن عند بناء الفعل اللازم للمجهول يجب أن يكون ذلك الفعل منفيا، ويجب أن يكون ذلك البناء للمجهول للدلالة على تعذر الفاعل بالقيام بذلك الفعل. يضرب خالد عمرا. خالد عمر को मारता है. يضرب عمر. عمر को मारा जाता है. تظللني. قامت تظللني ومن عجب شمس تظللني من الشمس. الشاي كلمة شاي بالأردية لا نستخدمها إلا للشاي بالحليب. الحليب. أما بدون حليب فهو قهوة أيا كان نوعه. والقهوة ماذا تسمونها؟ كوفي يعني؟ كوفي لا نجد لها اسم بالأردية، نستخدم لها كوفي يعني. كوفي. فالكوفي هي لا تعادل القهوة. لا تعادل القهوة. القهوة هي هذه ليس بها الشاي السليماني ليس به حليب. مع الشاي أنك الكشميري كشميري شاي يعني.
هناك أمثلة كثيرة. الفعل المبني للمجهول باب واسع جدا، كل فعل كل زمن من الأزمنة له صيغة مختلفة في البناء للمجهول. نحن حاولنا أن نذكر بعض الصيغ الآن، وفي دروس أخرى إن شاء الله سنتطرق إلى الصيغ الأخرى بما يخص المبني للمجهول في الزمن الحاضر المستمر والزمن الماضي المستمر الذي لم ندرسه بعد، وفي زمن المستقبل أيضا. وإن شاء الله سنتوسع في هذا الباب. هذه لمحات بسيطة عن المبني للمجهول والقواعد أساسية. قال أنا عربي أنا أعجمي الدنيا لكن خمرتي لحم الحجازي كرمي الفينان. الأردو ليست لغة. ما بال أشجار الصنوبر قد نأت عنها حواريها بكل زمان، يا رب إلا بلبلا لم يزدرع نجوى الربيع ولا صبا نيسان. أنا أعجمي الدم لكن خمرتي لحن العراق حجازي وكرمها الفينان. إن كان لي نغم الهنود ولحمهم لكنها الصوت من عدنان. مغاني حجاز. يقول الحارث بن حلزة اليشكري: وعلقتها شمطاء شاب وليدها وللناس فيما يعشقون مذاهب. وأخذها الحارث الثاني وهو الحارث بن سعيد أو بن فراس الحمداني وقال: ومن مذهبي حب الديار وأهلها وللناس فيما يعشقون مذاهب. ونحن من مذهبنا أننا عشقنا هذه البلاد وعشقنا الشرق ولغات الشرق، رغم أنها الآن يعني لغات غير مرغوبة وبلاد غير مرغوبة، ولكن سرنا أن نكون معكم مع هذه الوجوه الطيبة في الحلقة 30 من برنامج الأردن للعرب. وفي ختام هذه الحلقة هذا براء الله يحييكم بالإسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.